الخير والجمال والحلاوة والطعامة. نعمل زوم عشان نتفرج كده على جمال الفلفل والمحشي الحلو ده والنظافة، ونشوف الرز ونشوف الخضرة. يجي كده حد يسألك يقولك ايه بتبيعيه بكام؟ ببيعه بكذا. ليه؟ ما المطبخ التاني أرخص. طيب، السؤال ده ساذج جدا وما يصحش ان احنا نقوله، لان ده بيدل يا اما على نوع من انواع السذاجه، يا اما نوع من انواع قله الذوق يعني، وفي الاتنين حاجه مش حلوه بالنسبه للي بيتكلم. طيب نعدي الحته دي. ليه بتقولي كده؟ لان انا ما ينفعش مثلا اروح للمطعم الفلاني اللي بيبيع الفرخه ب 900 جنيه، وبيبيع كيلو الكفته اللي ب 2000، وبيبيع الملوخيه 250 جنيه ملوخيه ساده، واقول له انت ليه بتبيع بالاسعار دي؟ يا جماعه ما هو طبيعي انا ببيع حاجه اغلى من غيري، لان انا حاجتي ليها قيمه واغلى من غيري، متكلفه اغلى من غيري. غيري حضرتك مش بيحط رز درجة أولى زي ده. كيلو الرز ب45 جنيه. حضرتك المطبخ التاني بيعمل لك بكيلو رز مليان رز كسر ب30 جنيه. واللي حضرتك بتيجي تتنكي وتقولي لا أنا ما باكلش محشي برز كسر، مع إن يعني عادي لو عملتيها بس مش مشكلة. أنا بقى عشان أبسط العملاء بتوعي بعمل لهم الحاجة برز درجة أولى. فمعلش لما يكون كيلو الرز اللي معمول بيه المحشي ده ب45 جنيه، حضرتك عايزة الكيلو يطلع بكام؟ عايزاني أبيعه زي اللي بتجيب رز ب30 جنيه؟ طيب نقول تاني، إيه الحاجات اللي ممكن تكون هي مش عاملاها؟ مش حاطة خضرة كتير. ومحدش يقول لي إيه، طب وانتي لو حطيتي شوية خضرة زيادة يعني هيجرى إيه؟ لا حضرتك يا حبيبتي، حزمة الخضرة دلوقتي بقت على الأقل ب5 جنيه، ده على الأقل. فحضرتك لو هي بتبيع الطبق ده ب100 جنيه، أنا المفروض أبيعه ب105، فده سبب منطقي. فبلاش بقى الأسئلة اللي مليانة سذاجة. ليه ومش ليه؟ لا، عشان أنا حاجتي متكلفة أكتر، عشان أنا حاجتي متعوب فيها أكتر. أنا نزلت نقيت ده واحدة واحدة، الحجم بتاعي مش زي الحجم بتاعها. أسباب كتير وحدث لا حرج ليه أنا أغلى منها، وأسباب كتير ليه الأماكن التانية بتبيع أغلى مني. فيا جماعة بلاش أسئلة ساذجة وبأسئلة فيها قلة ذوق. أنا كشيف، أنا مثلا معايا سيرتيفيكت، حد فاهم ودارس والكلام ده. حضرتك اللي بتتعاملي معاها التانية دي لا فاهمة ولا دارسة وبتشتغل بشكل عشوائي. ها، إيه رأيك؟